هذه كلش راهو يريب، كلش راهو يطيح هنا. كلش. هاد الدار هذه شحال كاين فيها واحد؟ هذه كانوا فيها هنا اربع بنات ويما. هذه اربع بنات ويما. ما صار لهم والو. لا لا، ما صار لهم والو، بصح الشوكة اللي داوها كلش صح. صراحة. صح، الدويره هذه كاع شحال من وحده وساكن فيها؟ هذه هنايا ساكنين فيها فاميليا وحده. فاميليا بصح وحدة. كبيرة. هذه هنا وين طلعتك بالمحفوظ هكذا كاين حنا ودار عمي. صح، الفاميليا هذه واش اللي عطل باش تروحوا منها؟ حنا داروا لنا en 2016، قال لك انتم تاع الحواش تروحوا تسويه الوضعية. قعد ال dossier ديالنا مكلاسي jusqu'à aujourd'hui تسويه الوضعية. ال maire اللي يطلع بير خادم كي نهضروا معاه واش يقول لك؟ ال dossier تاعكم راهو على قيد الدراسة في الولاية. صح، شحال هو قيد الدراسة؟ هذا بالك من 2002 وهو راهو في القيد الدراسة، راك فاهمني؟ اسمح لي. الدويره هذه راهي تريب كل يوم راهم يطيحوا les blocs على الناس. طاحوا بزاف. ومازال على قيد الدراسة. ومازالها على شكون قيد هذا لو الدراسة. يدرس؟ شكون العالم هذا لو يدرس؟ قال لك البلدية ولا شكون؟ لا لا، قال لك انت شوف، رحنا على دايرة رمونا direct الولاية، انتوما راكم au niveau de la ولاية. جينا على البلدية واش قالنا؟ هاوليك ما امنتونيش، جبد لنا une copie، قال لك هاوليك انا اللي درت ال rapport تاعي، انا اللي دفعته. معليش، شوف حنا اللي نديرو، حنا خلينا نوروا لهم. شو تفعل؟ نوروا لهم الدراسة. دوك حنا نوروا لهم الدراسة راهم يدرسوا فيها. صح. هما مازالهم هما من 2002 هما يدرسوا. صح. عرفنا هذه اسمها البيروقراطية. ما كان قيد من ما كان دراسة ni والو. لا لا، هذه هكذا قالوا لنا، انا واش كلامك نقول؟ كبير. هذه انت قالوا لك الدراسة كيف الدراسة من 2002 شحال رانا؟ 2021. 2021 على حنخدموا صاروخ غنديفر هنا. 18 سنة. معليش، المهم الولاية ولا دايرة والبلديه ال secteur. هنا بيطافي، حوش مزرعة بيطافي، حوش مزرعة بيطافي القديم. 39. هذا هو الحوش القديم كاع بير خادم. معروف. صح. معروف. الحاجة الاولى، اسمح لي على السؤال mais لازم نبوزيه. معليش. هذه داركم ماشي مسكواطيين؟ لا لا، دارنا. شحال دارنا. وانتم هنايا؟ حنا شوف من 57 بابا وجدي خدموا هنا عند القاوري. في 61 ديسمبر داروا حمله، القاوري جا رايح بالتخبيه، قال لهم راني راح نخليها لكم، خلاها عندنا حنا كيما عندنا حق من كاع، ال château. كيما كاع. ماتوا خلانا مجاهدين. فينا هنا ال château. En attendant راكم في الدراسة، روحوا تشوفوا واش كاين منا. هاي تشوف كاميرا. تما ما تدخلش بزاف من تما. معليش نوريهم هكا. لحق تما برك c'est bon. Donc راكم في الدراسة تاعكم. Voilà. الديور راهم يريبوا وانتم من 2002 انتم في الدراسة يا علماء، تبارك الله عليكم. شوفوا يعني هذا la cheminée هذا لو كان يطيح هذايا كيفاه؟ هذا لو كان يطيح بيت شرا نكارونتيك لتحت، اقسم بالله غير يكونوا ضحايا، وضحايا يموتوا، puisque علاش؟ السيد مع مرته وثلاثة اولاده الصغار يقرا. وري لي ديك الورقة هذيك اللي شوفها. هذيك الورقة. الورقة هذه واش تقول؟ هذه الورقة قال لك انتم تاع الحواش تسويه الوضعية، قال لك كل واحد يدير dossier ويروح. انا رحت، انا عمقت في هذا الموضوع، كي رحت انا la rue شاراز، كي رحت انا la rue شاراز وداروا لنا واسمو قبلوا لي، ديت لهم واحد ال dossier، ال dossier هدايا عطاو لي هاد الورقة، وين ديتها؟ رحت بها لسعيد حمدين اللي تابعين les domaines اللي تابعين لينا. كي رحنا ليها قال لك شوف انا جايين لعندكم، جاو عندنا جابوا معاهم à peu près كيش يقولوا له géomètre هكذا، جا دخلته للدار بدا يكيل لي، قال لي يقولوا هاد ال chambre فيها 8 mètres carrés marqué، هاد ال chambre فيها 7 carrés marqué، هاد l'hall شحال فيه 6 carrés marqué، ماركاني كدا منا c'est bon. قال لك دوكا حنا نديرو un PV ديالنا ونبعثوه لتحت، soi-disant الدار هذه مازال تصلح للساكن والسيد راهو ساكن. كيفاش تصلح الساكن؟ mais شو كيف تريب هذه اي كل يوم تريب. هذاك الوقت كلاصاوها لنا هكذا، من بعد هاتيك نتايا ما قعدناش حنا هكذا، جات الزنزله طيحت الديار، جات الشتاء ريبت الديار، كاين ناس هربت منا، هربت كيما دوكا هذه تاع اللي غير ما صرات لنا هذه، وراهم الناس كاين trois familles ماهمش يباتوا فيهم، هم فارغين، هم هربوا من الدار. علاش؟ Risque يا خو، risque risque صح. دوكا راه كي تصب الشتاء قسما بالله اللي هو ربي ما عندي علاش نزيد، غير شوف غير رانا في الليل نرقدوا بالقران كاع يا خو حاجة نقراهم القران ويرقدوا. دوكا شحال مفرده وساكنه؟ هنا مفرده، هنا كيما رانا هنايا. هنا. شحال؟ 25. ماركاونا 25 واحد. انا 25 راس راهو هنا. 25. شكون اللي ماركاوكم؟ ماركاونا تاع البلدية بالضغط. بلديه تاع من؟ بلديه بئر خادم، ماركاونا بالضغط تاع واسمو ال chef cabinet تاع الولاية. باختصار يعني باختصار انا شديد يا اخو، انا يخرجوني يا اخو، انا عندي اربع ملايكة يا اخو، وعندي على جوزيبه 80 سنة، وعندي واسمو الله غالب ما لقيتش. انا لو كان رجلاوني منا نسلك راسي يا اخو، رجلاو لي داروا لي تسويت وضعية، انا فريتها ما نحوس على حتى واحد، بصح دوك خلاص الحق الموصل عندهم الدار يتريب، الدار ينشقت كاع. هي الدار راهي تريب وهما راهم في قيد الدراسة. واش قالوا لكم؟ انا في الدراسة. قال لك مازال ال dossier ديالكم راهو قيد الدراسة. من حتى لمن؟ ما احسب من 2002 لليوم. 2002 من قبل ما تضرب الزلزال تاع 2003. المهم الناس درست، طلعت مركبة هانديفر من 2002 دوكا انتم مازال والدار راهي تريب على ناسها حتى وين. الحق.